تهضرنا بايجاز شنو هي الاسباب اللي خلاتك انت تتخلى على العلم الوطني وحامل العلم البحريني في المسابقات الدوليه؟ لا، كما كيعرف الجميع، يعني حتى حنا الجامعة ديالنا ما كاينش واحد الدعم وما كاينش واحد الاهتمام. وانايا يعني انا كان كي كيقولوا ما تخليتش على الراية الوطنيه. بالنسبة ل 2015 انا كنت ثاني احسن عداء في المغرب مورا عبد العاطي قيدر، ولكن ما كنتفاجئ بانه ما دارونيش يعني في la liste باش نمشي نمثل المغرب، واتجهت لمملكه البحرين. هذا ما كان.